السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضر فيه على واحد الحاجة اللي تنشوفها دابا وخصني ضروري نهضر عليها، وتنطلب منك انك تبارطاجي الفيديو في اي بلاصة وتتبع الفيديو من الاول حتى الاخر، وخلي معك واحد like وواحد التعليق على هذا الموضوع اللي غنهضروا عليه دابا. الا لاحظتوا الاخوان، الله راه غاضب علينا ديال بصح، يعني الشتا ما بقات كتصب، حتى حاجة ما بقى عندها طعم، يعني واخا يكون لاباس عليك تقدر تكون عايش حياة تعيسه، وهذا الشيء راجع لينا حنايا البشر. ونعطيكم على سبيل المثال مؤخرا واحد السيدة والله ما عرفت شنو الاسم ديالها، كنشوف غير الفيديوهات ديالها في التيك توك ولا الفيسبوك ولا اي بلاصة كنلقى الفيديو ديالها. السيدة اول حاجة كتبان بانها ما عندهاش العقل. السيدة دير like وسمعني مزيان، الا بغيتي تشري شي حساب نتفليكس او سبوتيفاي او شاهد وبزاف ديال الحسابات اللي كيبانوا لكم دابا في الشاشة، او باغي تطلع شي compte ديالك للانستا ولا الفيسبوك ولا التيك توك، او باغي تشحن اي لعبه في التليفون، او تشري شي compte ديال فري فاير ولا بيس ولا التيك توك ويكون واجد ويكونوا فيه المتابعين حقيقيين. فراه هادشي كامل واكثر من هادشي تيتواجد عندنا. ما عليكم الا ديروا واحد الحاجة بسيطة، هو انكم تصيفطوا لنا في هذا الواتساب اللي كيبان لكم دابا في الشاشة، ومرحبا بكم. حنا ماشي بحالنا بحال.